صباح النور، يا صباح الامل والسعادة. كيفكم يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. حبايب قلبي نهاركم سعيد يا رب العالمين. حبايب قلبي اليوم رجعت لكم بفيديو بسيط جدا جدا. لقيت حبايب قلبي رح اشارككم يوم وانا عم اجلي الجلي، وطبعا بتمنى من حبيبات قلبي حطوا لي like من ايديكم الجميلة. وقومي يا حبيبه قلبي انت وهي خلصي كل الجلي اللي وراكي. طبعا كثير بيمر علينا اوقات بنكسل، فلما بنشوف حدا بنقوم نتشجع. قومي حبيبه قلبي تشجعي معايا ورتبي مطبخك وامسحي غازك وخليه يلمع مثل الفل. حبيبات قلبي بتمنى انكم تدعونا. طبعا هدول اليومين كثير احنا متوترين كثير كثير، السبب انه ان شاء الله على امل انه يصير هدنة وفرحانين وكثير متحمسين، وبنفس الوقت برضه كثير متوترين خايفين برضه الهدنة ما بتتم. ودعواتكم لنا حبايب قلبي. الواحد يعني مثل ما حكيت لكم قبل، الواحد يعني اشتاق انه يرجع يعني على بيته وبيرتاح هيك. صار لنا فترة طويلة واحنا نازحين هنا في مواصي خان يونس. الصراحة كثير ملينا ونفسنا نرجع وخلاص، والاوضاع ترجع مثل قبل واحسن. حبايب قلبي هلقيت انا اول ما بديت طبعا شلت بواقي الاكل من الطناجر ومن الصحون مثل ما انتم شايفين، وهلقيت راح اكب هنا شوية مية. طبعا انتم مثل ما انتم عارفين احنا عم نجلي هن برا، وهي الطاولة بنجلي وبنحط عليها. طبعا انا هلقيت راح انظف الطاولة كثير منيح مثل ما انتم شايفين بالشكل هذا. وهلقيت صار فيا اني انا اشطف. طبعا اول ما ببدا في الكسر بأليفهم، وكمان بنفس الوقت بعد ما بخلص اول شغله برضه ببدا فيها هم تشطيف الكسر، وبعد هيك الصحون، وبعد هيك الطناجر والصواني والاشياء الصعبة. حبايب قلبي، دعواتكم مثل ما حكيت لكم، دعواتكم لنا. بصراحة كنت حابة طبعا يجيبوني مشتركين جداد. بصراحة انا فيش عندي مشاهدات كثير، يعني بنفس الوقت يعني حابة اني اصور واعمل معكم فيديوهات كثير حلوة، بس المشاهدات مش مشجعتني. يعني كل ما بدي اجي اصور واشوف المشاهدات بصراحة بحس حالي بهبط، لانه فيش عندي مشاهدات كثير. وانا مثل ما انتم عارفين هنا عم بنعاني كثير من النت، يعني فيش عندنا نت، صعب علي يعني، بس صعب لما اجيب بطاقة واكلف نفسي. طبعا البطاقات كثير غالية، فيش عندي مشاهدات طبعا. فصراحة بزعل من كل قلبي يعني انه ما حدا بشوف فيديوهاتي هذه. يعني عشان كده اوقات بيجي على الاوقات بحكي بيني وبين نفسي خلاص بديش انزل، لانه فيش حدا، انا بتعب وبصور فيش حدا بشوف فيديوهاتي. حبايب قلبي بتمنى انكم تشجعوني وتشيروني الفيديو حتى الفيديو يجيب مشاهدات، واترككم برعاية الله. مع السلامة، ولا تنسوا حبايب قلبي تصلوا على النبي. مع الف سلامة.